هذا مصرف عمومي ماشي داك شي واحد. احترموا بعضياتنا احسن. هذا مرفق عمومي ما داك شي واحد. باقي الاخلاقيه لا باقي الاخلاقيه السياسه الخاويه. ايدوا الاسماء اللي ما باقيين. الموعد خلينا نناقشوا تحيه ساكنه شحال احنا نفس المسرحيه باش نروحوا نتفرجوا فيهم حنا كساكنين. واش هاد الحمراء عندكم ماشي السكان عندهم مصالح ما كتقدرش. وانت عندك مشكل ملي دخلتي وكون درتي شديتي يشوف بغا يزيد انت شديتي يشوف اشوف تفضل السيد. ماشي اشكال ديال المستشارين وديال خصنا الرئيس هنا هو اللي قاسينا وتدخل لنا الفلاحه ديال البحيريه وحنا وحنا الدواوي. خصنا الرئيس هنا هو اللي قاسينا ديال هذا المجلس. الرئيس هو اللي قاسينا بكوني ولاد المنطقه هنا ومقصيين لحد الان. كتزين ولا كارثه نخدم حوال شو الشبكات سردي يجي فلان يدير ولا 70 درهم. واش غنعطيه 34,000 بالكرا ولا غنوكل الدراري ولا غنقريهم؟ لا اله الا محمد رسول الله. ممثلات وجايبه هنا وما فيه حتى حاجه والو. هذا الرئيس ديال عينات ان الرئيس حيد منها مجموعه من النقاط، وهذا اللي كيخالف الماده ديال القوانين المنظمه للجمعيات المحليه، خصوصا الماده 36 اللي كتعطينا حنا كاغلبيه مطلقه ان الدوره خاصها تنعقد دوره استثنائيه تنعقد لزوما بدون حد جدول الاعمال. بعض النقاط من جدول الاعمال، ولهذا التمسنا درنا اثناء افتتاح الدوره طلبنا نقطه النظام من اجل رفع هذه الجلسه الى حين البث او تدخل السيد العامل قصد الفصل في هذه الاشكاليه واش الرئيس من حقه او ماشي حقه. كما كنقولوا طبقا للماده 36 من ميثاق الجامعي ان الرئيس ماشي من حقه يحذف اي نقطه من جدول الاعمال الدوره الاستثنائيه اللي قدمنا. شكرا للمرابر الاعلاميه على هذه التغطيه، وحنا كنتظروا التدخل والفصل ديال السلطات الوصايه ممثله في السيد العامل. طريق لا سكن مقود وحنا ضحيه جالسين في دوار ولاد عامل. كلشي مشى دار التقرير وحنا جلسنا. يخرجوا يعطينا القانون يخرجوا يشوفونا فين حنا ساكنين ومحبوسين. يجوا عندي ولادي ما تلقاوش فين ينعسوا. حتى حاجه هاد السيد عطاه لنا المنهج يشوفونا حاليا. كيدخل لهم البلاد كيدخل الطوموبيلات قدامنا ما تلقاش فين ندوز. انا جاو عندي حبابي في هاد العطله ما لقاوش فين يمشوا. يديروا معانا حل ما ينفعش علينا الزلزال ويتخبى
الرحيم. في الأول كنرحب بكم لأنكم كتواكبونا وبأنكم انتم الوحيدين اللي كتوصلوا الساكنة والمواطنين ما يجري داخل هذا المجلس، وانتم راكم ماشي في خدمة هذا المجلس، بما أنكم انتم الوحيدين اللي كتكونوا أكثر من المجالس بخدمة المواطنين. فلهذه الأسباب أنا غادي نعطيكم من الأول حتى الأخير باش تكونوا على علم، باش ما يكونش الشارع تيضلوا أي واحد يقوم بالتضليل ديالو ولا يقوم بالتكذيب ديالو ولا تعطيهم المسائل اللي هي ماشي معقوله. كاين جوج طلبات ديال الدوره الاستثنائيه. هاد الدوره الاستثنائيه غادي نعطيكم الكيفيه ديالها والاسباب ديالها وعلاش كيدور هذا الشيء اللي ما وصلوش له. هذه اللي كيطلبوا نعطيكم نسخه منها باش ما نتسماوش حنا كنكذبوا. ها النقاط ها السيناتور ديالهم، كل واحد اللي بغى غادي نعطيه ونشوفوا. الاكثريه النقطه اللي كيقولوا اللي كيدور عليها هي خلال اللقاء الذي عقد مع السيد العامل صاحب الجلاله نهار 30 يناير تم طرح مشكل سمع مشكل الاسر. تيقول الاسر المقصيه من عمليه ايواء دور الصفيح، حيث تقرر ايجاد حلول ملائمه لهذه الاسر في اطار البقاء المتبقيه من عمليه مشروع الحمراء. ما مآل هذا الحل ولا اين وصلت هذه العمليه؟ هذه ما فيهاش قرار. هذا كان اتفاق مع السيد العامل. السيد العامل كاين قرار ديال المجلس كيطلب من السيد العامل بانه تكون احصاء شامل. كنطلبوا احنا من المجلس باش يكون احصاء شامل وعن السيد العامل. اش تيبقى؟ بانه لا وجود للمجلس ما عندوش الاحصاء. الجماعه درنا طبقنا اتفاقيه، هي المسائل راه كاتب لكم، الناس بنات، الناس فرحانه، الا بعض الاخوان تيظلوا الناس تيبقاو يقولوا حنا مقيدينكم وحنا دايرين لكم. هذاك الشيء كله ديال السلطه. وانا من هذا المنبر كنشكر السيد العامل لان دازت الكيفيه، والاكثريه ديال الصحافه كنتو كتواكبونا وكتشوفوا موضوع الصفيح ما بقاتش عندنا تماما. انا كنقول من هنا ولا عيناتي بدون صفيح. ما تبقى اللي كثروا هما من اللي جينا. كاين بعض الناس اللي كيخربقوا في هذا الشيء وتيمشيو تيوعدوا الناس وتيعطوا الناس الكلمه اللي ماشي شغلهم. الشغل الشاغل انا كنقول بان ما تقولش الاسر، لان الاسره تيكونوا فيها 4 5. كنقولوا بعض الانسان اللي حقيقه ما تحصاش او سهو او عنده مشكل يجيب رساله ويجيبها كينوب على راسه، يجيبها عندنا ولا يعيب عليه. انا لما مشيت معاه حتى للعامل لان تكون في اطار القانون. اما الاحصاء كنقولها من هذا المنبر هو من اختصاص السلطه المجلس، ولا اي عضو ولا اي انسان اللي كيمشي عند بعض المواطنين وتيقول لهم بان راه حنا راهم تيكذبوا على الناس. انا كنقولها وتنطلب من هذا المنبر للسيد العامل باش تيكون تدخل ما تكونش هذه الحملات الانتخابيه على دار المواطن. انا كنطلب من السيد العامل يكون واحد التدخل صارم، بما ان الناس اللي كينوضوا وتيحرضوا وكيجيبوا الناس وكيكذبوا على الناس بان خصو يتعمل حل، واي انسان اللي كيدار خصو يتوقف ويتعمل معاه بحث مع السلطه او مع القانون مع المحكمه. شوف العمل اشنو يدير. اما انا كرئيس كنقول من هذا المنبر راكم شفتوا كيفاش دازت هذيك ديال الحمراء. انا كنقول شتي هذاك البلان نصوبوا انا من جيبي، كنقول دابا امام السلطات كامل. وزد على ذوك الناس اللي كانوا كيشجعوا العمران بان كانت عاطيه غير 569، وبالفضل ديالي وكنقولها وكنعاودها درت البلان انا ودخلت انا وبقيت تنجري حتى وصلتها ل 712. انا اشنو وقع؟ الناس اللي كانت محصيه على 569 كانت مشات اللائحه ديالهم لوزاره الاسكان، ووزاره الاسكان كتعطي واحد الاعانه، هما اللي سبقوا. بقاو الناس اللي جاو ديال هذيك اللي كنت طلبت انا زياده، طلبتها
بقاو الناس السلطه كدير الملفات ديالهم، لان كل واحد خدا بقعه راه كتعاونوا ب50,000 درهم وزاره الاسكان، باش الناس ولات تعرف هذا، لان راه لا توجد داخل المغرب بان بقعه كتخلص فيها 25,000 درهم، رغم البلانات لزمتهم انا على هذا كيتصاوبوا الرخصه ديال البلان ديال الحديد، كل شيء فابور الا تيخلصوا. وتنقول لكم من هذا المنبر عندي دابا 36 رخصه مسنيه وما جاوش مواليها، 36 مصاوبه بلاناتها مرخصه ما جاوش موالي، هذول تيبقاو يديروا. وكاينه 30 اخرى راه في طور الانجاز دارتها اللجنه المكلفه اللي تيسر عليها السيد العامل، المكلفه كيسر عليها السيد العامل. هاد الناس كاينين اللي باقيين كيقلبوا اللجنه كتقلب الكيفيه في كان ساكن وكذا، هذاك شي اختصاص السلطه. وكل من اللي دوزاتو اللجنه كيعطوه ورقه وكيمشي الحمراء وكيجيب كيمشي العمران كيجيب وثيقه المركزي كتجي لعند السيد الباشا وكيصيفط لينا لوتوريزاسيون، وكنصاوبوا ليه حنا البلانات ونصاوبوا وكنصيفطوهم للجنه المختصه داخل العماله، وملي كيدوز البلان كيرجع لينا كنسنيه. الثمن هنا كانت 225 درهم، الان رديتها لهم بفضل تا المجلس كله صوت عليها 10 درهم، اذا نقصنا عليهم حتى ديك الخلاص اللي كانوا تيخلصوهم. وكنطلب من الناس اللي عندهم الرخص ديالهم باش يجيو ياخذوهم، ما يبقاوش يعمروا على واحد العدد. الناس اللي كانوا قبيله هنا معمرينهم راه ما عندهمش الحق، كاين اللي عاد سكن كاين اللي عند هذا، راه هما كيخسروها على الناس اللي كانوا قدام وعندهم الحق. الا نساتهم اولا شي حاجه يديروا ملتبس، كاين الجماعه كاين السيد العامل كاين السلطه، هادشي راه بوضوح، ما نبقاوش نهضروا في القهوه ونهضروا ونعمروا. والرئيس واش الرئيس كيعطي البقعه؟ راكم كتعرفوا كلشي. واش الرئيس عنده الاختصاص باش يفرق؟ هذوك الناس كيعمروا الناس بالخوا. فلذا كنطمن لكم كاعلاميين، انا كرئيس المجلس انا راه بالنسبه لي كنوب على جميع المواطنين، اي مواطن عنده شي حاجه الباب محلول كرئيس. اي واحد شاف راسو تظلم يجي وامامكم طلبوها، وندير رساله ديال السيد العامل وكنطلبوا باش يجري بحث في هذا الموضوع في هذا السيد اللي كان مطلوب. اما المجلس كنقولها وكنعاودها بانه كمل الاختصاص ديالو، بان الناس راه سكنات وراه كلكم سيروا زوروا وشوفوا اللي ساكنين الناس راه مرتاحه والحمد لله. كاين بعض الحوايج اللي غتطرق عليهم، كاين الناس اللي داروا كراجات واللي كانوا باش غادي يديروا واحد اللجنه وغادي نتعاونوا معاهم نشوفوا كيفاش تكونوا من المشاكل ديالهم. هاد النقاط اللي تيقولوا انا نعطيهم لكم ونصورهم، حتى وحده ما هي وقراو القانون، حتى وحده ما هي في اختصاص المجلس، كاينين نقاط في اختصاص الرئيس محض. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. اضغطوا على الزر سبسكرايب، المرجو تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. المواطنة نيوز، صوت المواطن.